طلعت ال village. انايا راني في يومين نروح ال village وندور ونقضي في صوالحي. سعدنك باطل، راني نضرب عليك الحاج، سعدنك باطل. انايا سعدنك نعنوع، انا ما يخممش براسو، راني نخدم براسي انا. محمد دبرت لك affaire، ما تزيدش موراها هذه، ما تزيدش موراها affaire الحاج. هذا ما تدبرهاش روحك، اللي طبيب يداوي عينيه. انت مرة قاعد انايا معايا هنايا في التراب وفي الغبينه وفي الهربه، وكل يوم تزاقي انا وياك، وكل يوم كنقطعوا الفار. هاو روح، انا علاه تدبر عليا؟ انا قصة حياة مليحة نشوفها لروحي، انا كي نشوفها ليك انت. انت ما خليني نكمل لك الحكاية. ما تكمليش، لاخاطش كيما هكا نعرفك اودي باللي راك غلط. دبرت لك affaire فرنسا. انا نروح لفرنسا؟ كي ندير باه نروح لفرنسا أنا؟ دبرت لك امراة. ها. والله الا دبرت لك امراة. هاو ما راك تصفق الحاج. لا ما نسأل. ما راك تصفق الحاج. كي نصفق؟ وراك تصفق، راني نشوفك راك تصفق. غدوة الخميس. ترعد. غدوه الخميس، غدوه الحاج، غدوه ان شاء الله. ما تقلقش، لا ماشي غدوه الحاج، صبروا عليا ايام. لا غدوه، شوف غدوه ان شاء الله الخميس. واه. غدوه صباح بكر تخدم، سمعت؟ ندي القصبر نبيعو الحاج ونروح نجي نخدم. بصح بكر هو. ما تخممش الحاج، المهم قبل 12 نكون في البحيرة. اش قلت؟ معليش افطر وروح للبحيره. صي قبل يكون. 12 نكون في البحيرة. معليش. وصوالحك راهم عندي الحاج، وكنا راه يهضر معاك. صح. صوالحك راهم عندي، عيطت لي ضرب في التليفون وقلت لي فوته لي، قلت لها ما فوتهلكش، قلت لها انا نهضر معاك، قلت لها نعنوع راه يهضر معاك، قلت لها راه garantie بيتزوج هذا، مش بيلعب مش بيزعق. واه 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 واه. هاوني يهضر معاك الحاج. هاوني. وانت مصبع وانت تبربر عليا وتزقي عليا. لا. آخر خليني نكمل لك ونقول لك علاه يومين ما جيتش. بصح اسمح لي. في يومين. دروك انايا، ها اسمح لي، انا وقفت معاك في الخير. ها دوك من نهضر معاك الحاج. انت ثاني توقف معايا ومع ناس واحد اخرين في الخير. هو والحمار راه حمار. لا الحاج هذه ما تقولي لا حمى لا والو، خليني ندبر راسي الحاج دروك. لا الفيسة زعما قلت لك الحمان. ندبر راسي الحاج، ما تزقي عليا ما تهدر ما والو. لا انا ما حسن. حاجة ولا حاجة، دوك نلقى التليفون ونعيط لها نقول لها مش قادر. لا.